الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لأعزائي التلاميذ. إذا اليوم دائما في إطار سلسلة من الدروس والتمارين يتعلق أمرها بالحسابية مجموعة N، l'arithmétique dans l'ensemble N. إذا هذه الحصة غادي نخصوها الطريقة الثانية كيفاش غادي نحسبوا لو بي بي سي ام ديال دو زونتي ناتوريل اون يوتيليزون هاد لو طابلو هذا. بون هاد لا ميثود كتسمى لا ميثود دو طابلو. إذا شفنا الطريقة ديال لي ليست. هنا اون ليستي لي مولتيبل كومان، لي مولتيبل ثم شفنا لي مولتيبل كومان اونتر لي دو نومبر. دابا غادي نشوفو نكالكوليو لو بي بي سي ام دو نومبر 50 et 112 en utilisant هاد لو طابلو هذا. إذا دائما لو بي بي سي ام دو دو نومبر اونتي ناتوريل نون نول اي سي لور بلو بتي مولتيبل كومان نون نول اللي كنرمزولو بهذا الرمز هذا. إذا إما نرمزولو هكذا بي بي سي ام ديال ا بي، ولا هكذا ا و بي، واحيانا كنرمزولو به هكذا مولتيبل كومان ديال ا اي بي بهذا الشكل هذا. داكور. اذا غادي نمشيو للطريقه. اذا غادي هنا بون هاد الخانه ما نديرو فيها والو. هنا هاد لي كاز كنديرو فيهم لي نومبر اللي بغينا نلقاو لي مولتيبل كومان ديالهم. دونك هاد لي دو كاز اون انسير لي دو نومبر ou bien 3 ولا يعني la méthode est valable pour 2 ou bien 3 ou 4 ou plus que 2 ديال 2 nombres. Donc هنا on insère les nombres dont on cherche le PPCM. هنا كنديرو هاد لي كاز هنا هكذا فيرتيكالمون كنديرو لي فاكتور بروميي. إذا لي فاكتور بروميي كنبديو ب 2 3 5 7 11 13 17 19 الى غيره في هذا لوردر. اذا لي نومبر برومي. دونك كنشوفو نجربو ب 2، الا ما كانش 2 نمشيو ل 3، الا ما كانش 3 نمشيو ل 5 الى غيره في هذا الترتيب هذا. دونك هنا مثلا 112 50 يعني كل منهما سون ديفيزيبل بار 2. دونك هنا 2 بروميي، دونك 112 ديفيزيبل بار 2 غادي يعطيني هنا 56 وهنا يعطيني 25. 56 il est divisible par 2. Donc, on a 56 divisé par 2 qui a 28, لكن 25 n'est pas divisible par 2. Donc, on va dire هكذا tiré comme quoi أن 25 n'est pas divisible par 2. هنا 28 il est divisible par 2. ندير هنا 14 ويبقى toujours 25 n'est pas divisible par 2. 14 il est divisible par 2. Il nous donne 7 وهنا toujours 25 n'est pas divisible par 2. 7 n'est pas divisible par 2, ni par 3, ni par 5, mais il est divisible par 7. لكن le facteur premier اللي كيجي مور 2 قبل 7 هو 5، يعني كاين 3 ولكن n'est pas divisible. دونك غادي 5 علاش؟ لأن 25 divisible par 5. دونك هنا غادي نديرو تيغي 25 divisé par 5 يعطيني 5، et 5 il est divisible encore par 5. دونك هنا غادي يعطيني واحد. هنا n'est pas divisible لأن 7 n'est pas divisible par 5. donc هنا شنو بقى لنا؟ 1 n'est pas divisible par 5. donc هنا غادي يبقى لنا 7 il est divisible par 7. إذا هنا غادي يعطيني واحد وهنا واحد n'est pas divisible par 7. donc غادي يعطيني le PPS le PPCM ديال 112 50 شنو هو؟ هو لو برودوي ديال هاد لي فاكتور بروميير هذا. إذا عندي هنا 2 على بويسونس 4 فوا 5 على بويسونس 2 فوا 7. فوالا عندي عاملين 5، عامل 7 و4 العوامل مساوية ل 2. دونك 2 على بويسونس 4 فوا 5 على بويسونس 2 فوا 7. هذا هو لو بي بي سي ام. إذا لو برودوي ديالهم كيعطيني لو بي بي سي ام ديال 112 et 50. دونك هنا 16 في 25 في 7. إذا غادي نديرو الحاسبة. إذا غادي نحسبو 16 فوا 25 فوا 7 إيكال 2800. دونك هذا هو البي بي اس ام ديال، ويمكننا نحسبوه نتأكدو من الآلة. إذا هنا
كنبقاو على هاد لاتوش. كاين هنا إيكغيك، كاين بي بي سي ام كيعطينا هنا، كنديرو نعطيولو 112، ثم نبقاو على هاد لاتوش ونمشيو لا فيرغول بوان فيرغول ونعطيولو الدوزيام نومبر اللي هو 50، ثم نبلعو القوس هنايا وكيعطيني 2800. دونك هنا فقط باش نتأكدو من صحة النتائج. إذا هنا أعزائي التلاميذ، هنا كنديرو لي فاكتور بروميي، وهنا كنديرو لي نومبر اللي بغينا نقلبولو مع البي بي سي ام ديالهم، وهنا النتائج اللي كنلقاوها النتيجة ديال لي ديفيزيون اللي كنديرو على لي فاكتور بروميي هنا. دونك هنا لي فاكتور بروميي، هنا لي اون انسير لي نومبر دون اون شيرش لو بي بي سي ام، وهنا كنديرو هاد لي فاكتور كيتسموا تا هما دي فاكتور ولا لي كوسيون اللي كنلقاوهم النتيجة ديال لي ديفيزيون ديال هادو لي دو نومبر بار لي فاكتور بروميي. إذا أعزائي التلاميذ نتوقفوا هنا بهذه الطريقة، نتلاقاو في الطريقة الثالثة ديال كيفاش غادي نحسبوا البي بي سي ام باستعمال ديكومبوزيسيون ديال لي دو نومبر اون فاكتور بروميي. ان شاء الله نتلاقاو تما. ما تنسوش تبارطاجيو لا فيديو مع الزملاء ديالكم، وتسجلوا الاعجاب ديالكم للقناة، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد في حينه، وتحياتي لكم.